صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معه مع زهر لهذ المقل. وأنت يا سيدي لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل أقيقلي، قد تفته من وجنة من لثم برد الخجل. فقال لا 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 وقد غدا مهربلي، والخوز مال الطربة من فعل هذا الرجل. فولولت وولولت ولي ولي يا ويللي، فقلت لا تولولي وبين اللولي. قالت له هين كذا انهج وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بأنفى أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دنلي، والطبل طبطب طبلي، طبطبي طبطبطبي طبطبي طبطبلي، والسقف سق سق سقلي، والرقص قد طاب لي، شبا شبا وشاهش على همار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجمجملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كيك خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلأة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغضا للزئل. أنا الأذيب الألمعي من حي أرض الموصل، نزمت قطا زخرفت يعجز عنها الأذبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.